كسر بها الخطوط محمد امين توغاي في اتجاه الجبري، وهذه كره خطا من امان الله مميش، والهدف الاول للنادي البنزرتي. خطا قاتل من حارس الترجي الرياضي التونسي وليس بالاول لامان الله مميش، والهدف الاول للنادي البنزرتي في توقيت 24 دقيقة و27 ثانية بالضبط هوني، وفرحه عارمة في مدرجات ملعب 15 اكتوبر ببنزرت. وتراه est-ce que الوليد هذاك عادي؟ ماهوش عادي خويا العزيز. كيفاش مش عادي؟ دقيقة، ربي سبحانه نحكي لك انا، يلزم العباد تسمعني. ربي سبحانه ذكر السحر في القرآن. هو باش نزيد نعطيك حاجة أخرى scoop ساعة قبل ما نبدأ حديثي. عندي شهرين التالي قابلت أحد أفراد عائلته. مميش. أي مش نقول لك شكونه. عربي كلام كبير راهو هذا، اليوم نحكيو على سحر يعني. به كمل عربي. فما السحر ولا ما فماش؟ موجود هو السحر. يعني شهرين التالي انا نفهم من كلامك انه من الله مش مسحور. نعم خويا العزيز. شكون سحره؟ سحار.